السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفلوق ديال هذا النهار برعاية نادي رواد فاس للتربية والتخييم فرع سايس. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Visca Catalonia. To get away, to see you again. هما الأجواء المخيم وليداتكم تعتبروهم بحال وليداتنا اللي بغا يصيفط معاكم في اليد الأمان في اليد الأمين ما تخافوش. الدراري دابا الأطفال راه بداو وجباتنا ديال العصرونة وغادي يخرجوا يديروا واحد التور في المدينة وغادي يستكشفوا المعالم الأثرية وكذا. المهم أنا نمشيو عند التوك توك نسولوه اللي بغا واش الجمعية تستقطب أعضاء واللي بغا يخرج خصوصي. السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم العمل التطوعي والعمل الطفولي بصفه عامه ممكن يلتحقوا سواء كاعضاء ولا كمتطوعين هو تيحضروا المخيمات الصيفيه تيأثروا لنا الوليدات تيسهروا على الراحه ديالهم وهذا عمل خاصهم يلتحقوا بالجمعيه ويدوزوا واحد التدريب اللي الجمعيه تتصر على توفيره كل سنه تدريب تحضيري وتدريب الدرجه الاولى والدرجه الثانيه والدرجه الثالثه هي اللي تتقول لك بانك تشوف المخيمات الصيفيه. مرحبا بأي شاب ولا شابة بغاو حنا في واحد المدينة اللي قال عليها ابن خلدون رحمه الله هي حاضرة المحيط. هاد المدينة هي أول مدينة قال لك سيدي تتحدى المحيط بسفينة شراعية اللي بحرت في المحيط وصلت لأمريكا. أنا نوريها لكم. هي المدينة اللي معروفة بالأكل ماشي بالأكل بالمعنى ديالو ولكن بالأكل لأن فيها أكبر طاجين وغادي نوريكم حتى هو دخلت موسوعة غينيس بأكبر طاجين في العالم. هذه المدينة غنية للتعريف اللي قالوا عليها الناس ديالها صغيرة فيها الخير وخيرها تيدي غير الغير. المهم حيت فيها الفوسفات وفيها المعادن والثروات السمكيه. هذه المدينه صغيره والناس ديالها لا عمرها سلعه في الحقيقه الله انا شفتهم في هذا اليومين. هذه المدينه سميتها مدينه أسفي. المهم هذه الفتره جينا باش نغطيو واحد التظاهره ديال واحد جمعيه رواد فاس للتربيه والتخييم واحد التظاهره ديال مخيم الاطفال. ليتس جو. Yeah.
Vamos a la playa. شاطئ رائع يستاهل الزيارة، تم ناحية الأنشطة فيه اللي بغيت، فولي بول، باسكيت بول، anything you want. Just visit it. Vamos a la playa. دابا عاد هبطنا بالطوبيس، جينا من السنتر لواحد البلاصة تتسمى سيدي بوزيد بانوراما، رأس الأفعى. ورأس الأفعى كما تشوفوا دايرة بحال شي راس للفاشي. المهم اللي بغى يجي لهاد البلايص أحسن ما كاين في آسيا، شدو الطوبيس رقم 4 تيحطك هنايا باينة، وكاينة واحد القهوة نمشيو نجلسو فيها تطل على هي اللي سميتها بانوراما. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And